خضعت للاستعمار الأوروبي لسنوات طويلة لتستقطب العقول النيرة من مختلف أنحاء العالم. توسعت بالدم والمال حتى باتت من أكبر الدول، حسمت حربين عالميتين، وصعدت لقمة الهرم المالي في العالم لتتحكم بكل شاردة وواردة. زعيمة العالم والقوة العظمى يونايتد ستيت. كيف وصلت الولايات المتحدة الأمريكية لزعامة العالم؟ الخروج من عنق الزجاجة. بدأت قصة الولايات المتحدة عام 1492 عندما انطلق الرحالة الأسباني كريستوفر كولومبوس في رحلة استكشافية عبر المحيط ليصل إلى شواطئ جزر البهاموس ليضع أول قدم في القارة الأمريكية التي كانت مأهولة بالسكان، وهم أطلق عليهم اسم الهنود. بقي كولومبوس لأكثر من 10 أعوام يدور على شواطئ الولايات المتحدة دون أن يعتقد أنه وصل لأمريكا حتى توفي، وانطلقت عقبها الرحلات الاستكشافية، وأعلن عن استكشاف الولايات المتحدة الأمريكية لتتجه الأنظار نحو القارة المكتشفة. فسارع الأسبان أولا ليستوطنوا عدة مناطق عام 1565، ومعهم وصل الفرنسيين لشمال القارة والهولنديين الذين استوطنوا جزيرة منهاتن. من بعدهم قدم الإنجليز الذين ضموا مناطق واسعة من القارة إلى إمبراطوريتهم حتى تمكنوا من ضم المستعمرات كافة. عام 1664 خضعت أمريكا لحكم الإنجليز وعانى سكانها من الظلم والضرائب الجائزة، مما دفع الأمريكيين للبحث عن الاستقلال لتنطلق الحركات الثورية في البلاد، ونجحت في النهاية بالحصول على الاستقلال عام 1783. وعقب الاستقلال بما يقارب 100 عام اندلعت الحرب الأهلية الأمريكية التي استمرت ل5 أعوام بين الولايات حتى انتهت بانتخابات فاز فيها مقترح الاتحاد. وسجلت الحرب على أنها أعنف نزاع مر على البلاد، استخلف أكثر من 620,000 قتيل. عقب نهاية الحرب اشترت الولايات المتحدة كل من ألاسكا وجزر الوشيان من روسيا، وتوسعت أكثر في الجزر المحيطة وصولا للقرن العشرين لتبدأ مرحلة سيادة العالم، الصعود للقمة. اندلعت الحرب العالمية الأولى وبدأت النيران تلتهم أوروبا بالكامل، فوجدت أمريكا ضالتها في أوروبا. لم تدخل أمريكا الحرب مباشرة ولم توفر الدعم العسكري لأي من الأطراف، واعتبرت محايدة سياسيا في البداية إما اقتصاديا، فهنا كانت اللعبة. فمنذ الأيام الأولى للحرب حرصت على تقديم الدعم المالي للبريطانيين والفرنسيين، وذلك بلعبها دور تاجر الحرب. فبعدما طال أمد الحرب اكتشف البريطانيين والفرنسيين أنهم بحاجة للأموال، إذ أرادوا الخروج من تلك الحرب منتصرين. وفي تلك اللحظة ظهر لهم المصرفي الأمريكي الكبير جي بي مورجان الابن ليمنح الحكومتين قرضا بقيمة 500 مليون دولار، في معتبر حينها بأكبر قرض في التاريخ. استمرت الحرب بفضل القروض الأمريكية، وحينما اشتدت الحرب على دول الحلفاء تحول مورجان لوسيط لديهم، حيث قام بشراء احتياجاتهم من الطعام والسلاح وإرسالها إليهم بشكل شهري. ومع مرور الأيام استمر الاقتراض من أمريكا، ففي عام 1916 اشترت بريطانيا أكثر من ربع المحركات الخاصة بأسطولها البحري، ونصف احتياجاتها من أغلفة المقذوفات، وثلث احتياجاتها من الحبوب، وكل موانها من النفط من عدة دول تصدرتهم الولايات المتحدة، مما زاد كمية القروض والأموال المترتبة عليها. واللعبة كانت بطريقة الدفع، فكانت عبر بيع سندات لمجموعة من المستثمرين الأمريكيين. وضع حينها شرط أساسي أن تلك السندات بالدولار وليس بالجنيه الاسترليني أو الفرنك السويسري، لتصل في النهاية قيمة القروض إلى ملياري دولار. مول رجال الأعمال الأمريكيين الحرب بالكامل، وفي ذات الوقت بدأوا بإنتاج ما يحتاجه الحلفاء من سلاح. فكان الحلفاء يحصلون على الأموال في اليد اليمين ويدفعونها للمصانع الأمريكية في اليد اليسار، مما ساعد في ازدهار الاقتصاد الأمريكي بشكل مذهل. فقد عملت المصانع على مدار الساعة، وتحولت من الإنتاج المدني إلى العسكري،
وزاد المزارعون الحبوب في زراعتهم، وكل ذلك كان يدار المزيد والمزيد من المال الاقتصادي الأمريكي. مرت السنوات واستمرت الحرب معها، ولم تهتم أمريكا بهوية المنتصر، لكن القروض كانت تتزايد يوما بعد يوم، حتى أدركت واشنطن بضرورة حسم الحرب لصالح الحلفاء لتتمكن من استرداد أموالها، فقررت الدخول في الحرب أخيرا. دخلت الحرب في عام 1917 ونجحت بحسم المعركة في النهاية لصالح الحلفاء، بعدما دمر نصف الكوكب دون أن تضرب رصاصة واحدة في أراضيها. وبدأت بتصنيع الأسلحة الحديثة وباعها للعالم في الوقت التي كانت فيه الإمبراطوريات العظمى تنهار تباعا. وخرجت بريطانيا وفرنسا من الصراع الاقتصادي بعد الخسائر البشرية والمادية الهائلة التي تكبداها، وبين كل الخراب ظهرت الولايات المتحدة كقوة عظمى في العالم، وقررت استعادة أموالها مباشرة، وفي ذات الوقت تشكيل توازن القوى العالمية. فاستدعت القادة الأوروبيين إلى البيت الأبيض في مشهد وصف بالمذل لهم حينها، وحصلت منهم على تنازلات كبيرة جدا مقابل تحسين شروط السادات. ومع حلول عام 1921 عقد مؤتمر واشنطن البحري لنزع السلاح، ووجدت كل من بريطانيا وفرنسا وإيطاليا أنهم مديونون بأكثر من 9 مليار دولار للولايات المتحدة لتوافق لندن بعد يومين على دفع أكثر من 4 مليار دولار بفائدة بلغت 3.3%، وبلغت قيمة الدفعة الواحدة 162 مليون جنيه استرليني. فتحولت بذلك الولايات المتحدة لبلد تدين نصف العالم تقريبا، فكانت بذلك نقطة ارتكاز النظام المالي العالمي حتى اندلاع الحرب العالمية الثانية. ومع عادة الولايات المتحدة السيناريو من جديد، واشنطن تتزعم من جديد. مع انطلاق الحرب لم تكن الولايات المتحدة طرفا فيها، ولكنه عقب سنوات أدركت ضرورة دعم الحلفاء من جديد. أقر مجلس الشيوخ الأمريكي في 23 من أكتوبر عام 1941 قانون الإعارة والاستئجار، الذي مكن الرئيس من بيع وإعارة الأسلحة لدول الحلفاء. وتحت ذلك القانون قدمت أمريكا مساعدات للحلفاء بلغت 50 مليار دولار إلى 38 دولة، تصدرتهم بريطانيا بأكثر من مليار دولار، واجتنبت التدخل في الحرب في محاولة منها لكسب مزيد من الفرص وترتيب صفوفها جيدا حتى حانت لحظة الوقوع في المستنقع. ففي 7 ديسمبر من ذات العام شنت المقاتلات اليابانية هجوما على أسطول أمريكي في بيرل هايبر لتعلن بذلك الحرب على اليابان، ودخلت الحرب رسميا وكثفت من الصناعات العسكرية من جديد، فباتت تصنع السلاح لنفسها ولحلفائها ليزدهر الاقتصاد الأمريكي أكثر وأكثر. وفي النهاية حسمت الولايات المتحدة الحرب لصالح الحلفاء بقنبلتين نوويتين على هيروشيما وناجازاكي، ومن جديد خرجت أوروبا ضعيفة ومدمرة عقب الحرب، ومعها ظهر الاتحاد السوفيتي كقوة عظمى مع الولايات المتحدة. وبات العالم يعيش بين قطبين، شرق شيوعي بسيادة السوفيت وغرب إمبريالي بسيادة أمريكا. أما بريطانيا وفرنسا فكانوا مشغولين بطريقة تسديد القروض، فيما رفض الاتحاد السوفيتي تسديد أغلب المبالغ التي حصل عليها، مما أدخل القطبين بحرب باردة بينهم. عقب ذلك أعلنت الولايات المتحدة عن خطة ماري شاد التي أرسلت بموجبها مساعدات للدول فتحت السلع الأمريكية بذلك أسواق جديدة، مما عزز القطاع الصناعي الأمريكي ورفع بنموه أكثر، ومع ثبات سعر الدولار الأمريكي كأقوى عملة في العالم، وذلك بعد اتفاق بريتون وودز الذي وقع عام 1944 والذي نتج عنه أكبر مؤسستين ماليتين في العالم هم صندوق النقد الدولي والبنك الدولي. خرج الاقتصاد الأمريكي أقوى من الحروب وحقق قفزات نوعية في النمو والاستقرار مكنته من أن يكون أقوى اقتصاد في العالم، حيث بلغ الناتج المحلي للبلاد عام 1960 5 تريليون دولار، وحل عام 1991 وانهار معه الاتحاد السوفيتي ليصعد للعالم قطب واحد متحكم بكل شيء،
وباتت الولايات المتحدة تقود العالم ماليا وأمنيا وعسكريا، وارتفعت أسهم الولايات المتحدة من جديد بإعلانها الحرب على الإرهاب عقب أحداث 11 من سبتمبر، لتتحول بذلك من دولة تعاني الاستعمار والفقر إلى أغنى دولة في العالم، تتحكم بكل شاردة وواردة وتدير العالم من أقصى القارة الأوروبية. وهذا ما يمكن أن نسميه أسطورة القفز على الحروب.